السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحبيبات ديالي، صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. سمحوا لي على هاد التشعكيكه وعلى هاد الوجه اللي بحال هكا. الانسان ملي كيكون مريض كينوض يتقابل مع الكاميرا كتجي شي حاجة ما نعاودش ليكم. كي دايرين؟ والله الا توحشتكم كاملين. كنشكر البنات بزاف بزاف اللي عندي في الواتساب اللي هما كيساندوني ملي كنت عيانه. انا 3 ايام وانا ناعسه شاده الفراش، يعني ما تقعدتش، كنت عند ماما. اليوم الجمعة اللي شوية شوية انني قدرت نوقف. ايوا وقفنا دابا، شدني هاد الريح هذا صافي خلا دار بويا ما نوضنيش من بلاصتي. بدا بجنات هي الاولى، من بعد شديتها انا، والحمد لله اللهم لك الحمد. يا ربي ترحمنا بالشتا، يا ربي ترحمنا بالشتا في هذا يوم الجمعة وهاد الوقفة هادي. يا ربي ترحمنا بالشتا وتعطيها لنا على قد النفع، يا ربي تحيد علينا كاع هاد الامراض هادو اللي كاينه. فكنقول لكم والله الا انا عاود نقول لكم توحشتكم بزاف، وسمحوا لي ما بقيتش حطيت لكم حتى شي فيديو. الفيديو اللي حطيت الاخر déjà كنت مقاداه وعاد حطيته لكم، يعني فاش كنت عيانه ما درت حتى شي حاجة، ما نضت ما والو. فاول حاجة دابا نضت، ما نعاودش لكم ملي كتكون المراة مريضه وكيكونوا عندها الاولاد وكيكون الراجل، يعني كيفاش كتكون الدار كتكرفس من بعد ما هي كتكون يعني شاده الفراش. فاول حاجة غادي ناخذ الليمون، حيت انا مشيت دوزت عند الطبيب وقال لي تفطري بليمون في الصباح. اذا غادي ناخذ الليمون، غادي نعصروه وغادي نوجد الفطور، غادي نفطروا. ايوا اليوم الجمعة غادي نشوف شنو غندير. ما غنطلعش عند ماما حيت الجو ديال الشتاء، خفت نخرج عاوتاني نصدق لعقاها بالشتيوه. اللهم قررت انني غندير غير كفيته، نديرها بالبطاطا، نديرها بحال المريقه في الطاجين. اذا خليكم معايا ما تمشيو حتى شي بلاصة، فرجه ممتعة للجميع. وكنشكر مرة اخرى البنات كاملين اللي كانوا كيتواصلوا معايا في الواتساب، كنشكركم بزاف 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 بزاف. واللي كيتمناو ليا انني نوصل لمليون. خديجة كنشكرك بزاف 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 اللي كتتمناني انني نوصل لمليون، كنشكرك بزاف وكنقول لك والله الا راكي في القلب، لا انت لا بلال. شكرا لك بزاف حبيبتي، والبنات كاملين كنشكركم بزاف بزاف. وكنقول لك عاوتاني خديجة شكرا على الدعوة اللي عطيتيني هذا الصباح هذا، كنشكرك بزاف حبيبه ديالي. تحية لك من المغرب الى ايطاليا، كنقول لك تحية كبيرة لك وتحية للناس كاملين والجاليه المغربية ما نساوهاش، تحية كبيرة لكم. اذا اول حاجة غادي نعصر ليمون ومن بعد نرجع معكم. فكيف كتشوفوا في اول حاجة خديت ال Moulinex، غادي نعصر كيف قلت لكم الليمون. من بعد ان شاء الله غادي ناخذ الحليب، غادي ناخذ الحليب باش غادي نفيضوه. ايوا البنات اللي عندها شي وصفه تقولها لينا على هذا الرواح هذا، شي وصفه طبيعية نديروها لحقاش تهلكنا بالسيروات وبالدوايات. ايوا اش غادي نديرو؟ اول حاجة ندير الحليب ديالي كيفات باش نلقى يعني كلشي يكون موجود. نجيبو كاسرونه، نكون فيها الحليب، نمسحوها باش ما تبقاش لينا فيها داكشي التلصاق ديال الليمون. اذا كنحطها على جنب، نمسحو المكان ديالنا. لكن سمحوا لي على الصوت، ما نقولش لكم، غير سمحوا لي وصافي. كناخذ واحد الكاس، انا من النوع اللي يبغي الليمون يكون مصفي، واخا هكا راه مصفي وكنزيد مازال. لكن كيبان لي راه مصفي بصراحة، ما كاينلاش غنصفيه، يعني ما فيه والو. هانتوما ما كاينلاش نصفيه، مصفي راسو. بسم الله. غير باش ما يتفكش. انا ما غندير فيه لا سكر لا حتى شي حاجة، غادي نخليه بحال هكاك. في هذا الوقت هذا غادي ناخذ القهوة، غادي نقطرها لحقاش ما بقاتش عندي القهوة. اذا كناخذ الماء قبل ما نفيض الحليب. كيف راكم عارفين انا ما نبغيش نشرب قهوة باردة، قهوة باردة ما نقدرش نشربها، يكون الحليب سخون. انا كنكثر القهوة، علاش؟ كنبغي القهوة قاصحة، نبغيها تكون قاصحة. المهم غادي نخليوها تطبخ لنا القهوة مزيان، ومن بعد ان شاء الله عاد نديرو الفطور ديالنا. كيف كتشوفوا القهوة ديالنا ها هي سيره كتفيض، سيره كتطبخ. اذا طبخت لينا القهوة، ما بقى لي ندير الا الحليب. هانتوما اذا نخلي القهوة، غادي نشعل عليها النار. في هذا الوقت هذا غندير الخبز ديالي تيسخن. ندير الخبز، ولقيت واحد جوج كريويسات مازال عندي في ال congelé، نديرهم حتى هما نسخنهم. اذا هادشي اللي كاين. نديرو شوية السكر، المهم السكر. في هذا الوقت كيف كتشوفوا فانا خديت الخبز وضعته في ديال البانيني باش غادي يسخن ليا. اذا غادي نسخنو، غادي نوجد الصينية ومن بعد نرجع معكم. ايوا ها الفطور ديالنا وجدته، حطيته في، غادي نفطرو غير في الصالون حيتاش نزار ناعس باش نبرزطو في البيت. هانتوما هنا حطيت ال confiture اللي سبق لي حضرته معكم، الزيت البلدية، املو، زيت اركان، حطينا الفرماج. هنا سخنت واحد جوج كرواسات كيف قلت لكم كانوا عندي، سخنا خبيز. المهم قهوتي، العصير، حليب الجنات فيها شوية الشوكولا والماء. ايوا بصحة والراحة، يلا بصحتنا. كيف كتشوفوا البنات، حنا دابا فطرنا وسالينا. عرفتوا ما قدرتش نفطر والله العظيم، ما قدرتش كاع. كاس يبقى ديال القهوة، شربت غير نص كاس، خديت غير كرواسه ما خديتش الخبز كاع. جنات شربت غير العصير وخدات الخبز، ما خداتش قهوتها كاع. ايوا هادشي اللي كاين، ما وصلناش كاع لهادشي، ما وصلتش ليه. اما كنفطر بالزيوت ساعة ما قدرتش. من بعد ما فطرت وساليت دزنا نشربوا الدواء هذا اللي خرج ليا الطبيب، مده ديال 5 ايام خصني نشرب 3 ديال الحبات مع شوية الماء بعد الفطور. خرج لي هذا ال antibiotique هذا حتى هو، والله الا صبت عليهم راحتي زوينين صراحة قبل الماكلة. وخرج لي هذا ديال الكحبه، والله الا ساليتو. هانتوما القرعة خوات. وباقا الكحبه هي هي. كانت عندي الكحبه خاوية، ولكن هاد ال sirop هذا عمرها، يعني عمرات ليا الكحبه. هانتوما هاد واد الجنات حتى هي مسكينه، هي الحلاقمات، sirop ديال الكحبه. زعما لا اله الا الله محمد رسول الله، زعما هاد الرواح هذا كيهلك. ايوا خديت هذا حتى وريني فبراير حتى هو نشربوه للرواح. ايوا هادشي اللي كاين هاد الساعة هادي. غنوض نشوف اشنو غادي ندير ومن بعد هانتوما معايا. اول حاجة البنات فخديت الطاجين، غادي نقي البطاطا. كيف قلت لكم انا غادي ندير غير الطاجين بالبطاطا والكفته، ما غندير حتى شي حاجة اخرى. انا غادي نقي هاد البطاطا هادي، غنقي هاد البصيله هادي، ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم باش la vidéo ما يجيكمش طويل ويجيكم ممل. البنات حبيت نشارك معكم هاد l'appareil هادي ديال ايديا، شفتوها؟ عرفتوا بديت كنقي دابا غير في البطاطا، حسيت بايدي بغات تقطع عليا، اضطريت انني نجيب l'appareil ونقطع بها. ما كاينش مشكل، ما غاديش نفورسي عليها بحال لا يدي مطلوقه. ايوا الله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. المهم انا حبيت نشاركها معكم وصافي. ملي كتخدمي بها بحال هكا كتحكمي. دابا ما حسيتش بايدي ضراني، هانتوما كنقطع عادي، كنقطع البطاطا عادية جدا. اما من بلا بها حسيت بايدي ضرتني بزاف، ولكن ما نوصلهاش للماء، ما نغسلش بها الماعن وما نغسل بها حتى شي حاجة باش ما تفزكش ليا. قوت الناس دابا مساكن اللي كيسولوا عليا في التليفون، ما كاين عا صوني صوني. ايوا انا دابا تنقصص البطاطا بهذا الشكل هذا. من بعد جاوبت على التليفون، عيطت لي ماما مسكينه كتسول كي صبحت، هو عيط عليا راجلي حتى هو يسول كي صبحت. ايوا الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. هادشي اللي كاين. شفتوا دابا كنتحكم في ايدي احسن من انني ما دايرش الباندا في ايديا. انا البطاطا كتعجبني بهذا الشكل هذا، كندير لها هذا الشكل، تندير لها التوابل، تندير لها المرق، كنخليها حتى كطيب ليا، تطيب مزيان. عاد من بعد كنضيف ليها الكفيته ديالنا، ايوا على حسب الوليدات وصافي. دائما الوليدات كيبغيو البطاطا، اما انا كتعجبني البطاطا، كيعجبني الكفتة ومطيشه. المهم غديوه خفيفة، غديوه خفيفة ديال المرضى هادي ديال المرضى اللي ما قادرينش ينوضوا يديروا لا كسكسو لا غيرو. ايوا كنت صحيحه، كنت غنتقدى وندير الكسكسو ونعيط على ماما ولبنى اختي ومرات خويا وهذيك نتغداو هنا، ولكن ما قسمش الله بشي مشكل. شي جمعه ان شاء الله نديروها، علاش لا، الله يجيب غير الصحة والسلامة. اذا غنكمل البطاطا ومن بعد نرجع معكم. من بعد ما كملت البطاطا وساليتها فغادي ناخذ الكوكوط. قولوا لي على سلامتك، هانتوما عاوتاني صوبت لي ديال الكوكوط، ولكن غير كتشد ليا فيها العافية كلشي كيمشي. اوف الله العظيم، وراني شريت كوكوط غير باقي ما جاتنيش. شريتها راه باقا في الحي المحمدي، هاد صاحبه خالتي بغات تبيع زوينة، ايوا قلت لها خليها ليا. ساعة جابتها اليوم اللي مرضت هاد المرضى هادي ما مشيتش جبتها، بقات عند دار جدي حتى نمشيو ناخذها ان شاء الله. المهم البطاطا ديالنا بهذا الشكل كندير ليها، من بعد ان شاء الله ما كطيب لينا المرق في المرق وكتوجد، كنحيدها من الكوكوط وكنديرها مباشرة في الطاجين. ملي كنديرها في الطاجين ديك الساعات عاد تنضيف ليها الكفتة. المهم غندير لها التوابل. غادي نقصص البصله حتى هي، غادي نرميها معها. غندير شوية الحك ديال المطيشه ومن بعد نسد عليها ونخليوها طيب. اذا الكوكوط كانت عندي ما كتصفرش، فدابا ملي صوبها ليا وقادها ليا المعلم قبل ما نمرض دابا ب 4 ايام باش جا صوب ليا ماكينة الصابون، كانت حتى هي خسرت ليا. صوب ليا ماكينة الصابون وصوب ليا هاد الكوكوطات عاوتاني بثلاثة ديالي مابقاوش كيصفروا، يعني عصبوني. كنتمنى من الله انها تصفر، زعما الصراحة لا هي لا الاخرين، نتمنى من الله. اذا غنجبد الحك نتاع مطيشه ومن بعد نرجع معكم. كيف كتشوفوا فانا قررت هنايا بصيله، ها نتوما قررتها رقيقه. راكم عارفيني انايا دائما بطاطا تنديرها رقيقه. خديت طماطم مصبره على هذا الشكل هذا، كناخذ قياس اللي انا باغا وكنحاول نردها مباشرة لل congelé. بعض المرات كنديرها عاوتاني في هذوك الكريمات ديال ال congelé، كنفرغهم فيها، وكني كنبغي شي دويمه كنمشي نجبدها، ولا كنت مضطرة ولا زربانه فكندير لها غير هاد الطريقة هادي. اذا غادي نضيفو التوابل، شوية ديال البزار، درت الملحة ودرت البزار، هنايا شوية ديال السكينجبير، نكثروا السكينجبير تيحرر لينا الماكلة. غادي ناخذوا الكركم، مع هاد الرواح كيولي فينا بوتفتاف، ولا تفتف بوحدك، بالاخص اللي اني نعس به بحالي انا والله. اذا هادو هما التوابل اللي درت، ما كنديرش تحميره، اللي بغى يديرها يديرها واللي ما بغاش يديرها فكيحاول انه ما يديرهاش. غادي ندير شوية الزيت، غادي ندير الزيت الرومية، وما نساوش شوية البلدية حتى هي ضرورية. المهم البطاطا ما كتبغيش انها تسد بزاف عليها ولا. المهم هادشي اللي درت انا دابا غادي نخليها حتى طيب، غادي نسد عليها واحد تقريبا واحد 10 ديال الدقائق صافي، ومن بعد نحل عليها. وكيف قلت لكم نديرها في الطاجين، وديك الساعة ان شاء الله انا حيدت الباندا على حسب غسلت البصله وغسلت العطريه خدمت بها وداكشي، حيدتها. وخصني ضروري نحيدها باش نغسل الماعن، حيت normal ما تنديرهاش انا في وقت الماعن، نديرها هكاك الا بغيت نشقى ولا بغيت هكا نقطع شي حاجة. المهم هادشي اللي كاين كيف قلت لكم غنخليها غير مده ديال 10 ديال الدقائق حتى تصفر لنا الكوكوط، مده 10 دقائق سواء صفرات ولا ما صفرات، 10 ديال الدقائق كنطفي عليها كيف قلت لكم، كنخليها توكح شوية من ديك المرقه، ومن بعد ان شاء الله نديروها في الطويجين ديالنا. ايوا اجي نجمعوا هاد الكوزينة البنات، شوفوا الروينه، شوفوا المراة ملي ما كتكونش في الدار، ها نتوما ها كنعاني زار بوحدو، كيجبد كاس كيقضي بيه شنو بغا وكيحطو، كيجبد معلقه يقضي بها اشنو بغا ويلوح، ما كاين لوح. ايوا لاباس الكوكوط راه كتصفر، يعني راه صوبها لينا، ما نطيحوش نكذبوا عليه نقولوا ما صايبتيش لينا ولا المهم هي خدامه. بالنسبة للفلتر البنات فانا ما جانيش بهذا الروبيني غليظ، يعني اللي عنده هذا الروبيني غليظ ما ياخذوش، ما غيخدمش ليه، تركبته وطاح. اذا ما خدامش ليا انا، كيخدم دوك روبينيات الرقاق غيخدم فيه مزيان. المهم غادي نجمع هاد الروبينه هادي ومن بعد نرجع معكم. المهم البنات اول حاجة غادي نحيد هاد الازبال هادي نحيدوها باش تلقى كيفاش نتسع ونغسل الماعن على خاطري. انا راه واحد القاعدة خايبة كنحيد المعالق وهادشي حتى كنغسل الدجاج هو الاول، من بعد ما كنغسل الدجاج اللي كندوز. المعالق ولا هكا داكشي ديال الكوكوطات ولا البلاستيك ولا اي حاجه. المهم المدة ديال الكوكوط راها دازت، اذا غنخليو هاد الكوكوط طفيت عليها، غادي نخليوها هكذا تخرج من الباخ ديالها، ومن بعد عاد نغسل المعلقة. وهنا كيف كتشوفوا من بعد ما خويت انايا لافابو فغادي نبداو نغسلو الماعنات. هنا كيف كتشوفوا البنات انا دابا كملت الماعن وغسلت وساليت. هنا غادي ندير هاد الزيفه ديال الكوزينة كنرطبها نخميها شوية طايبه وكنحطها، نحطهم هكا، تندير لهم شوية التيد، تندير لهم جافيل وكنخليهم. مبقاش لينا جافيل تينوض نزار. صافي هنايا كنخليهم كيرطابوا، كنديرو شوية التيد نخليهم يرطابوا شوية في هاد الجافيل وهاد الماء سخون. في هاد الوقت هذا غادي ندوز نشوف الكفتة شنو دارت، عفوا البطاطا شنو دارت باش نرمي عليها الكفتة ديالنا. ايوا نتوما معايا الوليدات غادي تلعبوا الصداع. غادي نشوفوا البنات من بعد ما طاب لينا الطاجين، هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا. انا ما قربت ليه، ما قلبتها، ما حتى شي حاجة، يعني كيبقى على هذاك الشكل. اللي بغى يضيف عليه البيض من الفوق يضيفه، واللي ما بغاش يضيف البيض ما يضيفوش، يعني كيبقى لك حرية ديال الاختيار اشنو غادا ديري. المهم طفيت عليه، غادي نخليوه حتى يبرد ان شاء الله، ومن بعد ناكلو بالصحة والسلامة. هنايا غادي نوجد معكم واحد البسبوسه اللي سبق لي وقلت لكم جبت ليها المقادير ديالها وجبت لها القوام ديالها كامل باش غنصايبها، ولكن قال لك واحد المثال، كتشري المقادير ولا كتشري شي حاجة وانت ما كتعرفيش راسك واش غادي تصوبيها ليك ولا لمن غادي تكتب. اذا هاد البسبوسه هادي لمن غتكتب؟ هاد البسبوسه غتكتب لينا لواحد السيدة، انا شاريه القوام ليا انا، ولكن غادي يكتب لواحد جارتي هي اللي بغات هاد البسبوسه هادي، جاية عندها شي ضياف في العشية، واخا راني مريضه ما قدرتش نقول لها لا. اذا غادي نصايبوا لها هاد البسبوسه هادي اللي بحله جديدة ورائعة بزاف بزاف عليها. كنت قلت لكم سبق لي وشاركت معكم هاد la crème هذا، قلت لكم غندير به البسبوسه. اذا غادي نوجد المقادير ومن بعد نرجع معكم. هنا كيف كتشوفوا من بعد ما كملت الماعن وساليت، فالبطاطا ديالنا راها طابت، يعني وجدات لينا. نوريكم عن قرب، شفتوا البطاطا كيفاش كتجيني، كندير لها على هذا الشكل هذا. انا قسمتها على جوج، يعني خليت نص في الكوكوط ونص درتو في الطاجين. نص غادي نخليه راجلي في الكوكوط ديالو باش يتعشى، والنص حنا درناه في الطاجين. علاش؟ حنا كنبغيو الطاجين، هو ما كيبغيهش. ايوا هادشي اللي كاين. غادي ندوز للكفته ان شاء الله، غندير لها التوابل ديالها. غادي ناخذ شوية البزار، انا دائما كنجيبها بلا توابل باش كندير فيها التوابل اللي بغيت انا. كندير شوية الكركم، قلت لكم الكركم عفوا، يسمحوا لي وصافي، بابريكا اولا تحميره. هادشي زعما حنا دايخين والله مع هاد الرواح كيدوخ. كندير واحد المعلقة ديال الكركم، كندير شوية سكنجبير، وما نساوش الكمون. الكمون ضروري ما كيكون في الكفتة. مليح، غير ما بقاتش ليا الملح، نمشي نزار يجيب لنا الملح. صافي وتنخلط هاد التوابل هادو في الكفيته، من بعد ان شاء الله غادي نضعها مباشرة في الطاجين. ايوا نخلوها طيب على خاطرها. حاولوا انكم ديك التوابل تدخلوها مزيان، تدخلوها في الكفتة باش كتجي الكفتة بنينه. اذا ها هي التوابل كلها دخلناها في الكفيته. غادي نديروهم واحد الكريات بهذا الشكل هذا، وغادي نوضعهم مباشرة انا في الطاجين باش كيطيبوا ليا مع داك لاصوص ديال البطاطا. غادي نقرب لكم الرؤية باش تشوفوا معايا. هانتوما يعني كنبقى بهذا الشكل هذا كندير ليها. ما كنوصلش ليها، ما كنحركها، ما كنوصل ليها، كنخليها حتى كطيب. من بعد عاد نحاول انني نقلبها باش كتشد وكيدخل ليها داك لاصوص ديال البطاطا اذا انا غنستمر حتى نكمل هاد الكفيته هذه اللي عندي، ومن بعد ان شاء الله عاد نرجعوا نشوفوا الطويجين ديالنا كيفاش كيجي. اذا خليكم مع الصور. اذا هنا البنات فاحنا دابا سالينا الكفتة ديالنا، غادي نغطي عليها الطاجين وغادي نخليها. غادي ناخذ الكوكوط وتا هي نفس العملية غادي ندير ليها. غادي نوضع الكفيته ديالي في الطاجين في الكوكوط وغنخليها حتى هي كطيب حتى توجد. اذا هذا هو الطاجين ديال اليوم والغديوه ديال اليوم. فانا كيف راكم عارفين كيف كنقول لكم دائما تندير غدا وعشاء، يعني كيكون عندي. كلشي. كاين نبقى ندير جوج مرات، نطيب جوج مرات. اخص بنادم الا كان مريض ما يقدرش ينوض. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. اذا انا دابا ساليت، غادي نشعل عليها حتى هي النار وغادي نخلي ديك الكفيسه ديالنا كطيب. اذا في هذا الوقت هذا غنمشي نحيد دوك الزيوفه ديال الكوزينه، غادي نغسل ايديا وغنحيد هاد الطبيصل حتى هو، ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم. هنا كيف كتشوفوا جنة جاها الجوع، فحاولت انني ناخذ ليها شوية من الطاجين. هانتوما حاولت ناخذ ليها شوية. عارفين ملي تيكون الرواح الانسان كاع ما كيقدر ياكل، وحق الله العظيم انا بعدا والله ما مسدودة ليا الشهية. ايوا بلاتي شوية عاد ناكل. ايوا صافي حطيت لها غير هي مسكينه شوية هنايا، غادي نعطيها بعدا هي تغدى ومن بعد عاد نشوف اش غندير. هنا كيف كتشوفوا البنات، انا ساليت البسبوسه ديالي، كتجي بهذا الشكل هذا، غادي نوريها لكم على القرب. شفتوها كيفاش كتجي البسبوسه، فوجدتها انا حيدت لها طرد بالراسه، المشاهدين هما الاولين. اي واقفة ورايا كتسمع، المشاهدين هما الاولين. المهم حنا غير وريناكم حيت درنا لها وصفه خاصة بها. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالها، راها كتبان بان ما مقطعش، وانما هي راها مقطعه، يعني غير تجي وتهزي، كتجي من اسهل ما يكون. اذا غادي نحيدو البسبوسه ديالنا، غادي نمشي دابا نتغدى ان شاء الله، ومن بعد نرجع معكم. غادي نحضروا واحد طرطه باردة رائعة حتى هي، غنحضر لكم عليها فيديو خاص بها، ولكن غادي نحط لكم غير شوية لقطة باش تشوفوا، وان شاء الله غتلقاو المقادير ديالها مضبوطة في فيديو خاص بهاد الطرطه هادي وخاص بهاد البسبوسه هادي. المهم غير الروتين ديال اليوم، انا دخلت فيه جوج وصفات، الصابون راه كيتصبان، الغدا راه حنا طيبنا، الكوزينة راه جمعتها، ولكن عاوتاني خصها تجمع من جديد، لحقاش الماعن ديال البسبوسه والماعن ديال هاد la tarte هادي يعني كيكثروا علينا شوية الماعن. اذا نتغداو نشرب الدوايه ونرجع معكم. نبين لكم القليه صعب باش تبان، هاي بدات تبان لكم شوية، انا نوريها لكم. عطي الضو بزاف. عرفتوا عييت البنات، جيت عاوتاني هنايا كنسخن شوية كنبرك شوية. نتوما راه الجامع فين خليتوه، جيت كليت شوية الببوش. ايوا وحنا غادي نرجعوا ان شاء الله للانس، رجعنا للطوموبيل ونمشي للدار. بالنسبة للعشاء انا راه مدايره العشاء بصراحة، جا الناس كتنقص. كيف قلت لكم انا دايرة العشاء صافي، تغدينا من الطاجين بقى منو خليتو للعشاء ان شاء الله. ايوا وها نتوما معايا يلا.